هذه ايتامك تعاين انت بس اللي تداوين من يحامينا يا والين من بعد عينك يا ضارين هذه ايتامك تعاين انت بس اللي تداوين يا علي من تطيح كل بس وين اروح زينبي ذمتك يا علي ليه اروح من يحامينا يا والين من بعد عينك يبارين هذي ايتامك تعاين انت بس اللي تداوين يا علي من تطيح كل بس وين اروح زينبي بذمتك يا علي ليه اروح من تشوفي يا محزون لازم بلا كافي لك لازم توصين من بعد حدرت الزمين من تشوفينا يا محزون لازم بلا تودعين كافي لك لازم توصين من بعد حدرت الزمين يا علي كافي لي الصبي يا العطوف والفضيل وعرفه ما تهم الحدود من تشوفينا يا محزون لازم بلا تاتي ودعين لازم كافي لك لازم توصين من بعد حدرت الزمين من تشوفينا يا محزون لازم بلا تودعين كافي لك لازم توصين من بعد حدرت الزمين يا علي يا العطوف والفضيل وعرفا ما تهيم الحدود من يحامينا يا والين من بعد عينك يبارين هذه ايتامك تعاين انت بس اللي تداوين انت بس اللي تداوينا انت بس على راحة لقدام على راحة على السلام ألا يا فجر لا تطلع فقد خطبت بالدم أرى الشمس قد حمرت غزيرا دمعها يامي أرى الفجر ألا يا فجر لا تطلع فقد خطبت بالدم أرى الشمس قد حمرت غزيرا دمعها يامي ألا يا فجر
تكبر ولا تطلع فقد خض تبي دمي أرى الشمس قد حمرت غزيرا دمعها شهيد الحق والمحراب والقرآن له دم جرى قد لا طخ الجدران فلبى الله صبرا قائلا إني وربي فوزت بالجنات والرضوان وربي فوزت بالجنات والرضوان ألا يا فجر لا تطلع فقد خطبت بالدم أرى الشمس قد حمرت غزيرا دمعها يهمي شهيد الحق والمحراب والقرآن له دم جرى قد لطخ الجدران فلبى الله صبرا قائلا إني وربي فوزت بالجنات والرضوان وربي فوزت بالجنات والرضوان وكم من شهداء قد قضوا في روضة المحراب وهم في سجدة الله أتاهم غائل الإرهاب وكم من شهداء قد قضوا في روضة المحراب وهم في سجدة الله أتاهم غائل الإرهاب فهم مثل علي عندما لبى نداء الله في سجدتي فرحا كذا يفرح باللقيا من اختاروا عناق الله في ملحمة الإيمان عناق الله في ملحمة الإيمان وكم من شهداء قد قضوا في روضة المحراب وهم في سجدة الله أتاهم غائل الإرهاب وكم من شهداء قضوا في روضة المحراب وهم في سجدة الله أتاهم غائل الإرهاب أتاهم غائل فهم مثل علي عندما لبى نداء الله في سجدته كذا يفرح باللقيا من اختاروا عناق الله في ملحمة الإيمان فهم مثل علي عندما لبى نداء الله في سجدته
سجدتي فرحان كذا يفرح باللقيا من اختاروا عناق الله في ملحمة الإيمان عناق الله رحلوا في أجمل الأوقات حين كانوا في جوار الله رحلوا في أجمل الأوقات حين كانوا في جوار الله آه ما أعظمها رحلة لم يعانوا ولا من عوى رحلوا في أجمل الأوقات حين كانوا في جوار الله آه ما أعظمها رحلة لم يعانوا ولا من عوى الشهداء والصلوات قتلوا إنما أبدعوا للحياة صرخة من حيدر داو صرخة من حيدر داو في ظلام الليل كالسحر صرخة من حيدر داو في ظلام الليل كالسحر مزقت سترة الدجا حتى لمعت أشعة الفجر منذ ذاك الزمان وعلي يعود كل صبح نرى يا نعمة الورود صرخة من حيدر داو في ظلام الليل كالسيح مزقت سترة الدجا حتى لمعت أشعة الفجر صرخة من حيدر داو في ظلام الليل كالسيح مزقت سترة الدجا حتى لمعت أشعة الفجر منذ ذاك الزمان وعلي يعود كل صبح نرى يا نعان كالورود يا نعان